إذا عندك خيشة لا ترميها، تستفيد منها بالخيوط الكناري أو الزبرة أو الروز. ها كذا قصها مربع زي كذا، خلاص تبدأ تفككها. طبعا في طريقة ثانية برضو اللي هي أسهل، قصها مربع ثاني، يصير عندك مربع كذا وتفككها. أعلمكم شلون الحين. كذا الحين هذه قصيناها، شوف هذه كلها لازم نحافظ على الاقتصادي شوية يا شباب، مو كل شيء ينطر، كل شيء نستفيد منه. اسحبها من النص كذا، خلاص صار ايش؟ هذه كلها خيوط جاهزة الحين. هذه تقريبا كمية كبيرة منها يبيعونها